عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شكرا لكم على الدعم ديالكم بزاف بزاف. اليوم هذا الفيديو جيتكم بواحد الوصفه اللي معروفه عندنا كاملين، هي البيتزا. ونبداو على بركه الله بالمقادير. عندنا نص كاس ديال الزيت مخلط بالزبده، زيت البلديه والزبده مذوبه. عندنا 2 لسان ديال الثوم محيد منه الزيت. عندنا صوص مطيشه، عندنا الزيتون اخضر مقطع، عندنا الكفته بالتوابل ديالها، عندنا الجبن، عندنا معلقه ديال الملح، ومعلقه صغيره ديال سنيده، ومعلقه كبيره ديال الخميره، ومعلقه كبيره ديال حليب بودره نيدو، وعندنا زعتره كتجي زوينه في بيتزا كنسمو بها. وعندنا هنايا فلفله قطعه شرائح، عندنا الدقيق نوعيه جيده مغربل، وعندنا هنايا الماء دافي. نبداو على بركه الله بالعجينه. بسم الله. نخويو الدقيق، نديرو نيدو حليب، الملحه، سكر سنيده، نحكوها شويه بين يدينا هاد الزعتره باش تنسم لينا. عندنا المعلقه ديال الخميره، وعندنا نص كاس ديال زيت بلديه والزبده. نحركوا هاد العناصر باش يشرب لنا الدقيق ديالنا هاد الزيت والزبده يجي زوين. انا هذه هي طريقتي لعجينه البيتزا، كتجي هشيشه ولذيذه بزاف. الدقيق نزيدو غير شويه بشويه. انا هنايا خصني الدقيق مع كتر شويه الماء. غادي نزيد الدقيق ونرجع معكم. وهنايا بعد ما خمرت لينا العجينه ديالنا رجعنا معكم من جديد. ها نتوما كيف كتشوفوا العجينه ديالنا بعد ما خمرات. غادي نسرحوها في اللاطه اللي غتدخل الفران. نحطو مقبل كتشوفوا. دابا غادي نبداو نسرحو فيها، تسرح بسهوله. ندهنوا اللاطه اللي غندخلوا الفران بشويه الزبده والزيت، ونبداو نسرحوا في العجينه ديالنا. هكا رقوها باش تجي العجينه هشيشه من الداخل كتشوفوا. نتمنى يكون يبان لكم. سمحوا لي على الاضاءه، كنخدم دابا الفيديو بالليل، شويه الاضاءه ضعيفه، ولكن المعلومه ان شاء الله غادي توصل باذن الله. كيف كتشوفوا العجينه ديالها هي سايره كتسرح، صراحه كتجي زوينه هشيشه ولذيذه. بعد ما سرحت العجينه ديالي انا كيف كتشوفوا درت غير عجينه قليله حيت بغيت غير بيتزا وحده. وانتم الا كنتو غتخدموا
جوج مثلا ولا 3 ضعفوا الكميه ديال المكونات. نقدوها مزيان نرقوها. كنتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، تابعوني حتى الاخير ان شاء الله حتى نكملوا الوصفه ديال اليوم اللي كتعجبني كامل. تجي جديده صراحه. كاين شي واحد ما كتعجبوش البيتزا الا القليل، يقدر يكونوا ولكن القليل صافي. هنا بعد ما سرحنا العجينه ديالنا كتشوفوا غادي نبداو. هنا عندنا الكفته غادي نحطوها على جنب وهادو على جنب. اول حاجه غادي نبداو بها هي صوص طوماط. نجيبو معلقه ونبداو بسم الله نوزعوا صوص طوماط على العجينه ديالنا. هانتوما كيف كتشوفوا هذا الصوص كتباع في عند البقاقل موجوده. هادي بالنسبه للناس هاد البيتزا تجيهم ساهله، الناس اللي خدامين وكيكونش عندهم الوقت عاد يديروا الصوص في الدار. موجوده مقاده يعني ما هاد البيتزا ما كتاخذش بزاف ديال الوقت، تقريبا نص ساعه وجدتيها فيها العجينه ديالها دغيا تتخمر دغيا تتوجد، يعني دغيا 30 مينوت تكونوا صافي وجدات لكم البيتزا ديالكم. كيف كتشوفوا سايرين. سمحوا لي الا طولت عليكم. كاين اللي بغا يدير نيت ولا بلاش ياك. انا غنزيد هنايا الصوص ما قداتنيش ونرجع معكم. بالنسبه للصوص اللي استعملت انا هي هذه، كتجي صراحه لذيذه وزوينه بزاف. هنايا بعد ما وزعنا الصوص على البيتزا غنزيدو المكونات الاخرى. هنايا وزعنا لاصوص. غادي نجيو اول حاجه هذا الثوم جوج ديال سميتو تحيدو منهم الزيت وتوزعوهم على البيتزا ديالكم. تركزوهم شويه باش تجي البيتزا عامره، باش منديرش غير في بلاصه وحده وحده لا. ونبداو نتمنى يكون واضح وباين لكم شنو كندير. صراحه كتجي زوينه. انا كتعجبني بالثوم والكفته يكونوا مخلطين فيها، كتجي بحال ديال المطاعم لذيذه وفنه. واللي بغى يدير شي مكونات اخرى ويزيد وينقص ماشي مشكل، المهم هي راه كطلع زوينه بهاد العجينه اللي درت فيها وهاد المقادير كطلع فنه. كنتمنى تجربوها وتردوا عليا في التعاليق. بالنسبه للبنات المبتدئات
ندير عندكم ساهله وبسيطه، والعجينه دغيا كتجمع. ندلكوها غير شويه شويه. ها هي وجدات عندكم. وعندنا هنايا كفيته بالتوابل ديالها، توابل معروفه، البصل، كمون، شويه صفيره، مليحه. صافي كنبداو نوزعوها على البيتزا ديالنا. فردتوها بحال هكا باش تقدنا في البيتزا كلها. هادي على جنب. نجيبو الزويتينات ونفرقوهم حتى هما بحال هكا البيتزا كلها باش يجيو كاع الطريفات عامرين. وهنايا عندنا هاد الشرائح ديال الفلفلات. انا كتعجبني الفلفلات فيها بعد ما كتحمر في الفران، كتجي صراحه زوينه. كنتمنى يكون باين لكم. انا مشيت معكم دقه كنشرح. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، الشرح يكون واضح، كلشي يكون باين. وهنايا عندنا جبن احمر كتدوزو في الحكاكه وكتوزعوا على البيتزا ديالكم. انا نوزعو بحال هكا كتشوفوا. تقدروا تستعملوا اي جبن كان متوفر عندكم. انا هذا اللي متوفر عندي انا درتو. وهكا احنا عملنا البيتزا ديالنا كيف كتشوفوا. ندخلها الفران طيب، وملي كتكون طيب غادي نرجع معكم ان شاء الله. وهنايا البيتزا ديالنا دخلناها الفران كطيب. طيب ان شاء الله ونرجع معكم. وهاي البيتزا ديالنا كطيب كيف كتشوفوا. الجبن بدا كيذوب وهاي كطيب، شفتوها. المهم ملي طيب نرجع معكم. وهنايا الغزالات ديالي من بعد ما طبت البيتزا ديالنا كيف كتشوفوا. هاهي كيف جات طابت كلها والكفيتات طابوا، كلشي طاب، الجبن داب. وغنوريكم كيفاش تحمرات اللي كتبان لكم وجات هشيشه رقيقه بحال ديال المطاعم الجديده كيف كتشوفوا. نقطعها نقدمها في صحن التقديم ونرجع معكم. وهنايا بعد ما قطعت البيتزا ديالي كيف كتشوفوا جات هشيشه ولذيذه فنه. كنتمنى تجربوها وترجعوا لي ان شاء الله في التعاليق ديالكم. وفرجه ممتعه وبصحتنا وراحتنا. الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساونيش بلايك والضغط على الجرس باش ان شاء الله دائما يوصلكم الجديد ديالي. والى الفيديو الجاي ان شاء الله.